إن هذا الفيديو يحتوي على كمية رذاذ كبيرة. ما بعرف شو صاير ببرنامج نهاركم سعيد. سيكون هناك. طيب كيف تردون على هي الجيش اللبناني كان واضح. إذا بدك اشرب مي لأنه رح تختلف. قد ايه هذا الدعم اليوم اللي بعدها مفكرة إنه إيه أنا اليوم ثالث وقيع له من شخص على أساس كفاءته وليس على أساس باردون عمل مختص. الأمور يلي لأنه على كثرة الحديث عنها حساسية. سلامة. لا ما بيصير نرى هذا الفيديو، بدنا نطهر الدنيا لانه لا سوري بس انه كثير تو ماتش يعني. واحلى شيء انه رنيم خلص صارت خبيره يعني، قد ما كلهم عم يطلعوا هيك يعني. واحد يقول له ليك انت رح تختني، انت الرجي، ما هيك انت ليك عم بتدخن كثير. وبطل اسمه نهاركم سعيد، صار اسمه نهاركم سعيل مع رنيم بوخ زكام يعني. كل اللي قطعكم وضيف بسام ابو زيد كوم تاني. عفوا او بروح الرئيس عون تحت عنوان عفوا ولا يهمك. رح ناخذ بريك وبنرجع بنتابع نهاركم سعيد. ايه رح ناخذ بريك لنشطف استوديو من بعد اول شطفه اللي عملها الضيف. بعتقد خرق جدار الصوت يعني. نضموا لها استراتيجيه دفاعيه على فكره. جايين يحللوا سياسه بس طلع هن بدهم تحليل روايه وزلاعيم وبلغم وقصه كبيره.